لما المهندس البريطاني كريستوفر دان زار مصر في التسعينات ووقف قدام تمثال رمسيس الثاني في متحف 100 رهينة، لاحظ ملاحظة غريبة: إن الفتحتين بتوع أنف التمثال ليهم نفس الشكل والحجم، لكنه اعتبر إنها دلالة على مهارة النحات المصري. فضلت صورة تمثال 100 رهينة مطبوعة في ذهنه لمدة 8 سنين لحد ما رجع تاني مصر مخصوص لدراسة التماثيل. كان مركز في دراسته على قطعة معينة، راس تمثال رمسيس الثاني بمعبد الأقصر. بواسطة الكاميرا التقط عشرات الصور للتمثال من زوايا مختلفة. لما دخل الصور على الكمبيوتر وبدأ في دراستها، توصل إلى نتائج مفاجئة ما كانش هو نفسه يتوقعها. النتائج دي خلته يحط فرضية مثيرة للجدل، وهو إن القدماء المصريين امتلكوا تقنيات وأدوات متطورة تمكنوا بها من نحت التماثيل، وإن الأدوات اللي استخدمت في النحت لم تكتشف حتى الآن. ورغم عشرات الدراسات اللي اتعملت، إلا إننا لسه لحد النهاردة عاجزين عن فهم كامل للتحدي الموجود في التماثيل. قبل ظهور الأقمار الصناعية والكمبيوتر والتكنولوجيا ما كناش هنعرف الإعجاز الموجود في الحضارة المصرية. فمثلا لولا وجود الطيارات والكاميرات ما كناش هنعرف إن الهرم الأكبر ليه 8 وجوه مش 4. التكنولوجيا ساعدتنا إننا نفهم الآثار بشكل أفضل. الحضارة المصرية أنتجت عدد ضخم جدا من التماثيل صعب حصره، لكنه بيوصل لعدة آلاف. تماثيل للملوك، للآلهة، للكتبة، للوزراء. في شخصيات ليها تماثيل بأعداد مهولة. عندنا مثلا طريق أبو الهول اللي بين الكرنك والأقصر، ضم في يوم من الأيام أكتر من 1200 تمثال لأبو الهول. سخمت اللي هي إله أو نتر الحرب، الأوبئة والشفاء، اكتشف ليها في معبد أمنحتب الثالث 106 تمثال خلال 13 سنة بس. ولسه في تاني تحت الأرض. ده غير طبعا التماثيل اللي طلعت بره. متحف تورين مثلا فيه قاعة متسمية باسم قاعة سخمت، فيها حوالي 18 تمثال لسخمت. وكل متاحف العالم فيها عدد كبير من تماثيل سخمت. الملك رمسيس الثاني والملك أمنحتب الثالث كل واحد من دول تماثيله بالمئات ومنها بأحجام عملاقة، ومعظمها معمول بصخور صلدة زي الجرانيت والبازلت والكوارتزايت، رغم إن هي أحجار قطعها ونحتها صعب جدا. الدليل إننا حاليا في عصور التكنولوجيا والأدوات المتطورة ما انتجناش من التماثيل الجرانيت الكبيرة دي إلا عدد محدود جدا. يمكن كلنا مجمعين على الجمال الفني في التماثيل المصرية، لكن الحاجة اللي تلفت الانتباه كمان هي الدقة الهندسية أو engineering precision اللي اتكلمنا عليها الحلقة اللي فاتت. الدقة دي زي ما هي موجودة في الأهرامات والمسلات والتوابيت موجودة برضه في التماثيل، لكن المشكلة إن صعب قياسها، لأن التماثيل ملهاش أشكال نمطية سهل قياسها، إنما عبارة عن أشكال مركبة متداخلة في بعض. لما كريس دان زار معبد الأقصر وشاف راس تمثال رمسيس الثاني المكسورة المنحوتة من الجرانيت، لاحظ بعينيه نسبة تطابق عالية بين نصفي الوجه، لكنه ما كانش متأكد وكان عايز يثبتها بشكل رقمي. فقعد يفكر حاجة زي دي ممكن يقيسها ازاي، فجات له فكرة بإنه ياخد صورة للتمثال من منتصف الوجه بالظبط، وبعدين يدرسها على الكمبيوتر. جاب حامل كاميرا معاه، ثبت الكاميرا في وش التمثال بالظبط بحيث إن خطوط الكاميرا تتعامد على منتصف أنف التمثال، وخد عدة صور. لما بدأ يدرسها لقى إن أبعاد الوجه متماثلة بين النص اليمين والشمال.
هنعمل خطوة كمان لتأكيد التطابق ده. بنجيب صورة للتمثال ونكررها مرتين ونحولها للصورة السالبة أو النيجاتيف عشان الخطوط تبان بشكل أوضح، ونديها خاصية الشفافية ونطبقهم ببعض. نحت وجه تمثال رمسيس على الصورة دي كان لازم يبقى فيه وسيلة آلية للقطع والقياس. السؤال هنا، هل التطابق ده كامل بنسبة 100%؟ هو الحقيقة مفيش حاجة في الدنيا 100%، لازم نسبة خطأ، ولو دققنا هنلاقي مثلا في انحراف صغير في الدقن المستعار. راس التمثال بالمناسبة ضخمة مش صغيرة. وده بيخلينا نسأل عن الوسيلة المستخدمة في نحت كتلة ضخمة من الجرانيت الصلب، وفي الآخر تطلع بالصورة دي. علماء الآثار، المراجع، المتاحف ومناهج الجامعات كلها متبنية إن قطع تماثيل الجرانيت ونحتها وصقلها تمت بحجر دولورايت زي ده. It's a statue of Ramses depicted as both a king and as the god Ra. Around the statue, they found 12 of these diorite balls. Can you imagine? This is what they used to sculpt it. المسلات اتنحتت بالدولورايت، التوابيت الحجرية بالدولورايت، والتماثيل برضه بالدولورايت. أنا بصراحة مش عارف والله حجر الدولورايت ده هينحت إيه ولا إيه. متأكد إن اللي اخترعوا النظريات دي ما جربوهاش ولا نحتوا بيها تمثال، لأنهم لو جربوها كانوا هيصوروها وهينشروا النتائج في كل مكان، وهتبقى دليل قاطع إن التماثيل اتنحتت بواسطة أحجار. حجر الدولورايت لو افترضنا استخدامه، يعني أقصى استخدام ليه هيكون في تكسير الكتلة الرئيسية بس. يعني هيئة زي دي ده تمثال غير مكتمل لأحد الملوك في المتحف المصري. ده أقصى حاجة الدولورايت يعرف يوصل لها، وأشك حتى إن هو يوصل للمرحلة دي. لكن المشكلة هتحصل في المرحلة التانية اللي هي نحت التفاصيل وتشكيل الملامح. الدولورايت مش هينفع يعمل كده. تمثال رمسيس الثاني بمنفيس من الحجر الجيري، واحد من أجمل وأضخم التماثيل. طوله الأصلي حوالي 10 متر. لما تم اكتشاف التمثال سنة 1820 قام محمد علي حاكم مصر في الوقت ده بإهداء التمثال إلى المتحف البريطاني، لكن لأن تكلفة نقل التمثال وتأمينه كانت ضخمة جدا اعتذر المتحف عن قبول الهدية بسبب الميزانية الكبيرة، وفضل سنين طويلة في مكانه. هيئة الآثار المصرية لقت إن نقله مكلف جدا، فقرروا إن هم يسيبوه في مكانه ويعملوا متحف حواليه. ملامح وجه التمثال في منتهى الدقة والجمال، عايزين نعمل معاه نفس التجربة. في وظيفة موجودة في كل الكاميرات والموبايلات اسمها جريد اوفرلاي. الخاصية دي بتساعدك إنك تاخد صورة مظبوطة بإنك تخلي الخطوط على الحاجة اللي عايز تصورها. بس الخاصية دي سواء على الكاميرات أو الموبايلات محدودة جدا، لحد ما جت فكرة إن ممكن أبني برنامج ينزل على التليفون أو التابلت ويعرض مجموعة خطوط بس بشكل أفضل. مع بعض الزملاء حطينا تصور لبرنامج اسمه سيمتري على أجهزة الموبايل والتابلت. هو بيشتغل حاليا على الآيباد، لكن على التليفون لسه فيه مشاكل بصراحة، لكن في طريقة للحل إن شاء الله. البرنامج باختصار بيطلع لك مجموعة من الخطوط المعيارية التفصيلية على شكل خطوط أو دوائر. ممكن تتحكم في عددها وشكلها ولونها بحيث تكون أوضح لو على تمثال بازلت أو جرانيت أحمر مثلا، وبتضمن إنك بتاخد صور سيمترية. عامل البرنامج إنه بيعتمد على الكاميرا بتاعة جهازك المحمول، اللي هي حتى الآن قدرتها التصويرية مش عالية أوي زي الكاميرات الديجيتال مثلا، بالذات في موضوع الزوم، بس هي بتتحسن وبتتطور مع مرور الوقت، وأنا متأكد إن هيجي يوم تبقى هي البديل للكاميرا. وهو ده نفس البرنامج اللي استعملناه في تصوير مسلة حتشبسوت المكسورة، هنستعمله النهاردة في التماثيل. تشغل البرنامج، تختار الدوائر أو الشبكة،
الاتنين هيأدوا نفس الغرض، وبتخلي خط المركز يمر ما بين العينين وبين فتحتها الأنف، وبتاخد صورة أو أكتر. ودور الكمبيوتر هيجي بعد كده ويأكد لنا إذا كان التطابق بين نصفي الوجه ده حقيقي ولا لأ. اخترت 5 نقط عشوائية في الوجه للمطابقة، وانت لو حابب ممكن توقف الفيديو وتختار أي نقط في الوش وتقارن اليمين بالشمال. مسألة مش بس في السيمترية، لكن كمان في جمال تفاصيل دقة الوجه والملامح. هتلاقي مسارات نحت الشفتين والعينين كجزء من دايرة. صحيح إن التمثال اتنحت من حجر جيري اللي هو أطرى من الجرانيت، لكن هيفضل دقة نسب وشه رغم ضخامته ولغزه. هو إيه معنى النحت أصلاً؟ النحت هو إزالة الحجر، ودي عملية ما ينفعش أرجع فيها. بمجرد ما أزيل قطعة من الوجه خلاص مش هينفع أقول دي اتشالت غلط معلش ولزقها تاني. فلتنفيذ وجه رمسيس الثاني بالمواصفات دي لازم يكون النحات متيقن من إن إزالة الحجر تمت بالشكل الصحيح بين الجانب اليمين والشمال. ولذلك لما بنقول كان في أدوات متقدمة أو آلات أو تكنولوجيا استعملت فدي مش مبالغة. ولما بنقول كلمة تكنولوجيا مش لازم تكون الصورة النمطية عن التكنولوجيا بتاعتنا، يعني مش لازم يكونوا استعملوا ماكينات بالكمبيوتر مثلا، ولكن بنقول إن لازم يكون حاجة مماثلة في المستوى، حاجة متفوقة تقدر تؤدي المهمة. تصور السيمتري ده عملته على ما يقرب من 40 تمثال وتابوت منحوت في متاحف ومعابد مختلفة على مدار تقريبا أكتر من سنتين. دقة واضحة وملموسة في تماثيل معينة وبدرجة أقل في تماثيل تانية، زي مثلا تمثال أمنحوتب الثالث في المتحف البريطاني، حتحور في متحف الأقصر، نفرتيتي، جانبي وجه خفرع وغيرهم كتير. ده التوابيت كمان دقتها أعلى من التماثيل. في تماثيل فيها أخطاء واضحة حتى يعني مش محتاج كامل عشان تثبتها، زي مثلا تمثال تحتمس الثالث بمتحف الأقصر رغم جماله الفني. لكن كتر عدد التماثيل والتوابيت اللي ليها درجة عالية من السيمترية بيقول إن كان في مدرسة متبعة في التصميم والنحت هم ماشيين عليها بأساليب واحدة من الدلتا لأسوان. احنا اتفقنا إن مفيش حاجة اسمها الدقة الكاملة في النحت، لكن لما بنقول إن نسبة الخطأ متدنية لدرجة إنك مش قادر تلاحظها بالعين المجردة وإنك بتحتاج برامج كمبيوتر عشان تكشفها، فده بيخلينا نسأل إذا كان فعلا التماثيل اتنحتت يدويا بواسطة الأزاميل والأحجار ولا لأ. كل الصور اللي فاتت والمطابقة اللي حصلت كانت ثنائية الأبعاد، يعني عن طريق صور بالكاميرا. دراسة التماثيل بشكل ثنائي الأبعاد بتفضل ناقصة وما بتوفيش التماثيل حقها، ولو عايزين نفهمها بشكل أكبر محتاجين نشوفها بشكل ثلاثي الأبعاد. عشان تدرس التماثيل بشكل ثلاثي الأبعاد معناها إنك تعمل لها عملية مسح أو سكان، كأنك بتنقل التمثال على جهاز. طبعا تكنولوجيا المسح 3D دي لسه حاجة جديدة نسبيا، والأجهزة مكلفة جدا أو غير عملية. يعني مثلا في أجهزة محتاجة تكون واصلة باللابتوب وأنت بتعمل سكان، وده مش هينفع استعماله في المتحف وهيحتاج تصاريح. أو أجهزة تانية محتاج الجهاز ثابت والتمثال هو اللي بيلف، طبعا برضه مش هتنفع، يعني مش هينفع أروح للمتحف أستلف منه التمثال شوية أحطه عشان يلف وأعمل له سكان. المهم دورت شوية فلقيت الجهاز ده ممكن يبقى مناسب. جهاز اسمه ستراكشر سنسور، جهاز عشان يشتغل بيحتاج يركب ويتوصل على جهاز تاني. جهاز باختصار بيطلق ضوء بيسقط على الأجسام. الضوء المعكوس من الأجسام بيتم استقباله مرة تانية بواسطة الكاميرا، وتبدأ ترسم البيانات على الشاشة اللي بتكون في شكل مجسم ثلاثي الأبعاد. عملت سكان لبعض التماثيل والموضوع ده خد وقت ومجهود كبير الحقيقة، لكن للأسف النتيجة ما كانتش أحسن حاجة. جهاز الإسكان فيه نقاط قصور، زي مثلا إنه ما ينفعش يعمل سكان لتماثيل موجودة في ضوء النهار، أو لو الإضاءة ضعيفة زي ما موجود في معظم المتاحف تخلي المسح يفشل. كمان لو التماثيل لونها واحد زي التماثيل البازلتية مش هتنفع، لأن عملية الإسكان بتعتمد على التمايز بين الألوان،
وما بيبقاش ليك تحكم كامل في عملية المسح. النموذج التاني يا إما بيطلع ناقص يا إما بيطلع مشوه. باختصار عملت بيه حاجات، لكن النتيجة طلعت للأسف فيها عيوب، فكان لازم نستبعد الطريقة دي ونشوف طريقة تانية. الطريقة التانية بتاخد وقت أطول لكنها بتدي نتائج أفضل، تعتمد إنك بتاخد صور كتير بالكاميرا بتفاصيل التمثال من كل الزوايا. ممكن عدد الصور يوصل ل 100 صورة للتمثال الواحد. بعدين بتدخلها على برنامج معالجة اسمه فوتوسكان، ومجموعة خطوات كتير كده بتتعمل، لكن في الآخر بتجمع الصور دي كلها وبتطلع لك موديل ثلاثي الأبعاد للتمثال. عشان تخرج نتائج كويسة انت محتاج تدريب طويل على الموضوع ده، وانا بصراحة لسه قدامي كتير عشان اوصل ان ابني نموذج اقدر اعتمد عليه، لكن في ناس محترفين ومتاحف بينشروا اعمالهم على الانترنت. موقع سكتش فاب ده اشهر موقع للنماذج الثلاثية الابعاد، بيضم الاف التماثيل من كل الحضارات، وهتلاقوا كل التماثيل او القطع المشهورة زي نفرتيتي، تماثيل منكورع، حجر رشيد وغيرها. هستعين هنا بنموذج من مكتبة المتحف البريطاني، تمثال رمسيس الثاني. التمثال ده عثر عليه في معبد الرمسيوم في الأقصر، اتنقل في أوائل القرن ال19 لبريطانيا. الجزء ده من التمثال حوالي 7 طن من الجرانيت الأحمر. النموذج الثلاثي الأبعاد يتيح لك إنك تبص على التمثال من كل جوانبه. حسن الحظ إن الوجه سليم بالكامل، صحيح التاج وغطاء النمس مكسورين، لكن ملامح الوجه كأنها مراية. تمثال زي التمثالين اللي شفناهم قبل كده رمسيس، ملامح السيمترية والتطابق بين نصفي الوجه. هنلاقي كمان إن منحنى الوجه اليمين مطابق للشمال وجزء من شكل بيضاوي. فالعمل منحنى الوجه بالشكل ده لازم الأداة تتحرك في مسار منحني ثابت لقطع الصخر. نفس الكلام في باقي منحنيات الوجه، فك، غطاء النمس والخد. ناحية التمثال أكيد سبقوا عملية تصميم، المصمم عمل بعض التعديلات اللي مش موجودة في الحقيقة لصالح التمثال. فمثلا اللحية المستعارة شكلها مش بيكون كده، بتكون مش لازقة في الجسم، لكن هو عمل الجزء ده عشان لو سابها في الهواء هتبقى سهلة الكسر. كمان الحركة دي هتدعم الرأس والعنق اللي هي بتكون أضعف نقطة في جسم التمثال عشان تتحمل وزن التاج، وده موجود في معظم تماثيل الملوك. لو قارنا تمثال الأقصر بتمثال المتحف البريطاني، من الحاجات اللافته للنظر في التماثيل هي التيجان الملكيه. معروف ان التاج الابيض كان تاج مملكه الجنوب واسمه حجت، التاج الاحمر كان تاج مملكه الشمال واسمه ديشرت، وبعد الاتحاد بقى تاج مزدوج. معلوماتنا عن التيجان قليله ومش معروف يقينا رمزيتها وليه اتصممت بالشكل ده، ولا عارفين الماده اللي اتصنع منها لحد النهارده، ولغايه دلوقتي ما لقيناش اي تاج في اي مكان او مقبره، لكن هتلاقي التيجان دايما على رؤوس التماثيل الملكيه او النقوش. عدد من تيجان تماثيل معبد الأقصر موجود على الأرض. علاوة طبعا عن النعومة والصقل المحترف اللي حصل في التيجان، إنما الملفت كمان تشكيلها. تاج الجنوب المخروطي بالانسيابية اللي فيه عبارة عن جزء من مسار بيضاوي. ايد الانسان فيها حريه، ما تسمحش انك تنحت دايره او شكل بيضاوي. الشكل البيضاوي او الاهليجي او الاليبس المفترض انه بدأ في اليونان حوالي سنه 400 قبل الميلاد على ايد علماء الاغريق زي ارشميدس وبروكلس. رسمه مش صعب بس مش سهل،
وارشميدس ابتكر آلة عشان يرسمه بتتحرك على محاور عمودية. بعد كده وصلنا لمعادلات بترسمه، ودلوقتي بالكمبيوتر طبعا بنرسمه بكل سهولة. لكن الفكرة في التاج الأبيض مش إنه جزء من بيضاوي مرسوم ولا حتى منقوش، لا ده نحت مجسم في وقت المفترض إن ما كانش فيه أدوات متاحة، فلازم كان يبقى عندهم حاجة تنحت مسارات في الجرانيت بالشكل ده. الموضوع مكرر بحذافيره في تيجان تماثيل أخرى مختلفة. في النهاية بتحس إنك واقف قدام منتج متفوق عمل له تصميم وتنفيذ بأدوات وتقنيات ومعارف متطورة. ممكن بعد شوية عينك تبدأ تلاحظ الدقة في نحت التماثيل، وهتلاحظ التماثيل الأصلية من المرممة. يعني تمثال رمسيس الثاني اللي على اليمين ده، أول ما شفته قلت التاج بتاعه ده أكيد مترمم، لأن التاج مش على استقامة الجسم. فعلا لما رجعت لصور أقدم لقيت التاج مش على الراس، فواضح إنه اترفع حديثا، لكنه ما اترفعش في وضعه الأصلي. أنا مش بقلل من أعمال الترميم، بس بقول إن التمثال كان بيخرج من تحت إيد أصحابه حاجة مختلفة. في ودان التماثيل هتلاقي نفس الجيومترية، دي اللي احنا بنعملها في الماكينات الحالية باسم كونتورز. تصحيحا لمعلومة، في صورة لودن أمنحتب الثالث في المتحف البريطاني منتشرة على الفيسبوك، وعليها تعليق إن لا يمكن نحتها بالماكينات الحديثة. الحقيقة الكلام ده مش حقيقي، لأننا نقدر ننحت زيها النهاردة بالمكنة، وهنشوف بعد شوية نماذج لنحت متطور. بص لأي حاجة حواليك، شكل اللمبة، شاشات التلفزيون، تروس المكن، تكرار الأشكال الهندسية المعروفة زي الدايرة، المستطيل، المربع، بيقول بكل وضوح إن في آلات واقفة ورا الصناعات دي. نفس المبدأ ده مكرر في الحضارة المصرية، مش في التماثيل بس، لكن في معظم آثار مصر القديمة. في كلام مراجع المصريات عن التماثيل إن حصل فيها تطور على مدار 3000 سنة، لكن التطور اللي حصل في نحت التماثيل ده ما قبلوش تطور في أدوات النحت. يعني معظم المراجع الرسمية بتقول لنا إن منحوتات الأسرات الأولى أو اللي قبلها كانت صغيرة الحجم وعددها قليل وبتتعمل بالحجارة والأزاميل. طب وتماثيل الدولة الحديثة الجرانيتية العملاقة برضه كانت بتتنحت بالحجارة والأزاميل، وكأن ما حصلش أي تطور في الأدوات المستخدمة على مدار 3000 سنة. لو جبنا رسام وطلبنا منه يرسم لوحة فنية ملونة وادينا له قلم رصاص، هيكون رده التلقائي إن مش هينفع وإنه محتاج ألوان. هنقول له طب خد الوقت اللي أنت عايزه في الرسم، طب هنجيب ناس تساعدك، برضه مش هينفع. كل الحاجات دي ملهاش أي قيمة، حتى لو هو أعظم فنان، حتى لو هو عبقري، موهبته ومهارته مش هيبقى ليها لازمة من غير الأدوات. لازم الأدوات، لازم يجيب ألوان عشان يأدي بيها المهمة. طبق نفس المبدأ ده على أي مجال تاني. ما كانش هينفع نبني ناطحات سحاب إلا لما نخترع الصلب عشان نعرف نوصل لارتفاعات عالية. عشان نعرف ننقب عن البترول اخترعنا الحفارات. هل ينفع ننقب على البترول بجاروف مثلا أو بإيدي ونقعد نحفر في البير الواحد بقى 20 سنة؟ ولذلك في المنطق النحات يقول لحظة واحدة، أنا مش هعرف أعمل التمثال ده النهاردة، لكن هبتكر أدوات ومعدات تساعدني إني أعمله. زي أرشميدس ما عرفش يرسم الشكل البيضاوي إلا لما ابتكر له آلة ترسمه. ده الفكر البشري الطبيعي. عندنا نقش من مقبرة قائم ريحو في سقارة، نحاتين بتنحت تمثال بشاكوش وأزميل. طيب انت عمال تقول لنا ادوات متقدمة وتكنولوجيا ومش عارف ايه، في حين ان النقوش قدامنا اهي أزميل وشاكوش. في كذا نقطة هنا محتاجين نوضحها. اولا، قدماء المصريين ما دونوش على الملأ كل حاجة، ما دونوش اسرارهم، ما دونوش علومهم، والا يبقوا ناس ساذجة. هم اختاروا حاجات معينة ودونوها. مفيش دولة بتنشر اسرارها وعلومها قدام العالم كده واي حد معدي يقدر يشوفها. يعني مثلا انت عمرك ما هتلاقي تصاميم الطيارات والعربيات اللي امريكا بتعملها منشوره في اي حته، دي بتحاط بسريه بالغه من اجل الحفاظ عليها.
وحتى حاجات اقل من كده زي تصميمات دوائر الموبايل او الكمبيوتر. دي اسرار شركات كلها غير متاحه غير للناس اللي شغاله جوه الشركه، وغير مسموح بنشرها. ده كمان بيتم تجريم النشر ده عشان تحافظ على التكنولوجيا بتاعتها. فهل انت منتظر تلاقي اسرار بناء الاهرامات ونحت المسلات والتماثيل كده على الملأ؟ اكيد لا طبعا. ممكن التمثال اللي قدامنا ده يكون من حجر رملي، فممكن يتنحت بالازاميل، زي مثلا تمثال زوسر في المتحف المصري، ده ممكن جدا يتنحت يدوي. لكن وجود نقوش زي دي لا ينفي وجود اساليب اخرى انوحت بيها التماثيل الجرانيتيه او الحجريه الكبيره. عندنا برضو رسوم في مقبره رخمي رع وزير تحتمس الثالث لمجموعه نحاتين شغالين على تماثيل لونها احمر، وفي الاغلب دي جرانيت. البعض بيستنتج من النقوش ان النحت الجرانيت يدوي، لكن لو دققت هتلاقي النقوش ما فيهاش ازاميل ولا شواكيش. واللي بيعملوه في الغالب عمليه التنظيف والتلميع النهائيه اللي هي بيبقى اسمها البولشنج للتمثال، او عمليه تلوين او ازاله اثار الادوات. ودي حاجات لحد النهارده احنا بنعملها برضو يدوي. قدماء المصريين ما دونوش على الملأ كل حاجه هم عملوها. خطوات النحت اللي متبناها رسميا متحف ميونخ شارحها كالاتي: بيتم جلب القطع الحجريه ويتم رسم خطوط عليها، وبعدين نحتها تدريجيا لحد ما توصل للشكل النهائي. وبرضه مفيش مشكله ان دي تكون الطريقه في بعض التماثيل الصغيره، لكن تنفيذ التماثيل الجرانيتيه عاليه الدقه مش هينفع تبقى بالطريقه دي. احنا النهارده بننحت تماثيل على الاقل باربع طرق: نحت يدوي بازاميل التماثيل الخشبيه او الحجر الطري، نحت بادوات كهربائيه صغيره الحجم، والثالثه نحت بماكينات CNC، والطريقه الرابعه نحت بأذرع روبوت 5 محاور. كل الطرق دي موجوده النهارده. كوني بقى انشر صورتي وانا بنحت بالازميل لا ينفي وجود طرق تانية للنحت. خلينا نلخص الجزء اللي فات. لو قدماء المصريين ما كانش عندهم غير الادوات اليدويه البدائيه اللي بتتعرض في المتاحف، فالمفروض التماثيل دي ما تكونش موجوده النهارده. محتاجين دلوقتي نشوف تجارب مشابهه لنحت التماثيل في العصور الحديثه، ازاي عملوها واصحابها وصلوا لايه. والهدف اننا نوصل لاجابه السؤال: هل ممكن ننحت تماثيل بالمستوى ده يدويا ولا لا؟ تمثال نهضة مصر للفنان محمود مختار اللي اتنحت في اوائل القرن العشرين، واحد من اشهر التماثيل الحديثه، على شكل امرأة مصرية وتمثال لأبو الهول، وكان بيعبر عن واقع المصريين في الفترة دي. تمثال فنيا في منتهى الجمال، معمول من الجرانيت الأحمر وتفاصيله في منتهى الدقة والروعة، ونقدر نقول إنه في نفس المستوى الفني لتماثيل مصر القديمة. لكن في كذا نقطة عايزين نوضحها. أولا، التمثال ما اتنحتش من قطعة واحدة، لكن من عدة قطع، وخطوط اللحام واضحة في التمثال. التمثال خد ما يقرب من 6 شهور للانتهاء منه، وتم استعمال آلات حديثة وكهرباء لنحته. ولما وصل لمرحلة الصقل اتبعت إيطاليا يتعمل له صقل هناك، عشان النوع ده من معدات الصقل ما كانش متوفر في مصر. طيب هو محمود مختار ما عملوش ليه صقل صحيح بالرمل والأحجار زي ما قالوا لنا، بدل ما يتشحن ويروح إيطاليا وفلوس وسفر؟ شوية رمل كده صنفر حد ما ينعم. ما عملش كده ليه بقى؟ عشان هو عارف ان موضوع الصقل بالرمل ده كلام فارغ وغير قابل للتنفيذ. وممكن تقارن من تمثال نهضة مصر الفريد اللي خلد اسم صاحبه والاف التماثيل اللي اتنحتت في عهد الحضاره المصريه، واللي بعض التماثيل فيها بيوصل وزنه ل 700 و 800 طن للقطعه الواحده. رساله بعتها احد النحاتين لكريس دان نشرها في كتابه، بيقول: منذ صغري كنت مهتما بمصر وبتماثيلها، وبسبب عملي كمثال فانا موقن انه قد تم استخدام ادوات اشد متانه من النحاس في عمليه نحت تمثال رمسيس. إن أدواتي الحديثة ذات الشفرات المسية سوف تتهالك قبل انتهاء الرأس. في الوقت الحالي وبالرغم من كل ما يتوفر لدينا من معدات حديثة، سيكون تحديا كبيرا أن ننتهي من تمثال واحد فقط لرمسيس. نحت 4 تماثيل بهذه الضخامة يبدو لي ضربا من المستحيل. مدينة الأقصر مشهورة بورش الأحجار بيكون اسمها مصانع الألابستر. المصانع دي بتصنع حاجات زي اللي قدماء المصريين كانوا بيصنعوها وبنفس الخامات. يعني بتلاقي تماثيل جرانيتية وبازلت، وبتلاقي أواني من الألابستر وجداريات ونقوش.
واحده من ورش الالاباستر لقيت التمثالين دول. طول التمثال الواحد حوالي 2 متر، واحد جرانيت احمر واحد جرانيت رمادي. ولقيت الراجل اللي عملهم اسمه عم حسان. عرفنا شويه كده وبعدين سالته عن كيفيه نحتها، فقال لي بتجيلنا قطعه من المحجر، وبعدين بيشتغل عليها الاول بالصاروخ الكهرباء، وبعدين يبدا يحدد في تفاصيلها بمجموعه الات اصغر. التفاصيل الدقيقه زي ملامح الوجه او الودن بتتعمل بآلة بيسموها الماظة، حاجه زي الشنيور كده. العمليه كلها من اولها لاخرها بتتم بمكن بيشتغل بالكهرباء وقواطع ماس، مفيش صلب حتى، كله ماس. لازم الحاجتين دول كهرباء وماس. بيشتغل معاه 4 أو 5 بيساعدوه، وممكن تمثال زي ده على كلامه بياخد حوالي 3 أسابيع شغل. كان السؤال هل ممكن نعمل تمثال زي ده يدوي من غير كهرباء او آلات؟ قال لي لا، لو جرانيت مش هينفع، ناشف قوي ومش هينفع اشتغل فيه يدوي. طب امال ازاي تماثيل القدماء المصريين كانت بتتعمل؟ فقال لي وهو بيضحك كده مالناش دعوه بيهم، ناس غير الناس والصحه غير الصحه. وما كانش فيه اجابه كامله على السؤال ده. زرت 4 ورش واتكلمنا مع اصحابها. الاجابات كلها بلا استثناء قالوا لي ما بننحتش الجرانيت بايدينا وما نعرفش حد بينحت بايديه. طبعا ممكن حد يقول لي يعني انت سبت النحاتين اللي دارسين نحت بشكل احترافي ورايح تسال العامل البسيط اللي في ورش الاقصر؟ انا جبت المثال ده ليه؟ لاني كل ما كنت اسال صديق في الاثار اقول له هل التماثيل الجرانيت دي كانت بتتنحت يدوي؟ يقول لي اه طبعا، ولو رحت ورش الاقصر هتلاقيهم بينحتوا التماثيل يدوي. طب ادينا رحنا ورش الاقصر، فين بقى النحت اليدوي؟ لو رجعنا لكلام بلزوني عن التماثيل وشهاده مهمه لانه كان موجود في وقت قبل الثوره الصناعيه، فما كانش فيه كهرباء ولا محركات، وبلزوني اساسا كان متخصص في تركيب المعدات الهيدروليكيه، وجاء مصر لتركيب واحده من معدات رفع الميه في قصر محمد علي، وبعدين اتجه للتنقيب عن الاثار. الكلام ده نشره في كتابه سنه 1819، يعني من 200 سنه. قال ايه لما شاف تماثيل الاقصر الجرانيت؟ والاغرب اننا لا نعرف باي من الادوات كانوا يقطعون هذه الصخور. إن لدينا دليلا ظاهرا للعيان على أن الأدوات التي نستخدمها اليوم لن تقطع الجرانيت بسهولة، وأشك إن استطعنا بعد ذلك أن نصل إلى ذلك السطح الناعم المصقول الذي نراه في مصر. ومع ذلك من غير المعقول أن نفترض أن الجرانيت كان أقل صلابة أيام المصريين القدماء مما هو عليه الآن. بعض الناس بتقول إن الحضارة الرومانية وعصر النهضة كان ليهم إنتاج ضخم من التماثيل الرخامية المصنوعة يدويا، فايه المانع ان الحضاره المصريه يكون ليها انتاج ضخم يدوي برضه من التماثيل الجرانيتيه؟ والرد ان الرخام صلابته 3.5، والتماثيل اتنحتت بواسطه ازاميل حديد في العهد الروماني، الحديد 5.5، فالحديد يقدر ينحت الرخام ويشكله وينعمه، لكنه ما يقدرش ينحت الجرانيت، او على اقصى تقدير نحت خارجي بس بدون التفاصيل، لان الجرانيت او الديوريت صلادتهم اعلى، فمحتاجه ماس، والماس اكتشف بس في القرن ال19. في متحف الفاتيكان في 4 تماثيل من الجرانيت الاحمر. 4 تماثيل دول منحوتين حديثا بمكن ومعدات تكنولوجيه. طالعين بارعين جدا في النحت، لكن انا عايزك تقارن بين صقل الماكينات الحديثه اللي شايفينه قدامنا ده والصقل اللي من الاف السنين لتماثيل زي امنحوتب الثالث أو تمثال الرأس الأخضر في برلين. يعني الرأس الأخضر ده يخلي عقلك يشت من شدة نعومته. بص عليه واحكم بنفسك على مستوى الأدوات اللي كانت عندهم. من ضمن الفرضيات الموضوع على التماثيل إنها معمولة من حجارة مصنوعة مش منحوتة. الطريقة دي بالفعل اسمها الجيوبوليمر، وبيسموها فرش الألاباستر في الأقصر تماثيل خلطة أو تماثيل بودرة، يعني ده الاسم الدارج. بتبقى عبارة عن إنه بيجيب بودرة الجرانيت اللي هي نتجت عن نحت تمثال قبل كده، وبيخلطوا معاها مجموعة مواد تانية بتخليه متماسك، بعدين بيعالجها بالحرارة فبيطلع تمثال أو حجر ما تعرفش تفرقه عن التمثال العادي. دول تمثالين من البازلت، أنوبيس ورمسيس. أنوبيس الطويل ده نحت، ورمسيس معمول جيوبوليمر، ما تعرفش تفرقهم عن بعض. طبعا الجيوبوليمر بيبقى ارخص بكتير. فالسؤال هنا هل استعمل القدماء المصريين الجيوبوليمر؟ الحقيقه مش دي الطريقه اللي استخدموها، وفي دليلين على الاقل على الموضوع ده. الاول عندنا في محجر اسوان نفسه منحوت فيه المسله الناقصه، وفي منحوتات تانية غير مكتمله. واضح جدا انه نحت مش مصنوع من عجينه او من خلطه.
الدليل التاني ان موضوع الجيو بوليمر بيخلي التمثال كله لون واحد لانه معمول من عجينه متجانسه. لكن لو بصيت على التماثيل في المتاحف هتلاقي ان هي مش متجانسه. هي دي صوره الجرانيت الموجوده في الطبيعه. طيب احنا عندنا خلاف دلوقتي، ناس بتقول ادوات بدائيه موجوده في المتاحف هي اللي عملت التماثيل، وناس ثانيه بتقول لا، الادوات دي لا يمكن تكون هي اللي نحتت التماثيل. طيب نحسم الموضوع ده ازاي؟ حل ان اي حد يتطوع وينحت لنا تمثال من الالف للياء بالمستوى ده بالادوات البدائيه، وساعتها كلنا هنقتنع. فاجابه على السؤال اللي سالناه في الاول، اذا كان ممكن ننحت تماثيل مشابهه بنفس الدقه والجمال من الجرانيت، الإجابة أيوة، ممكن ننحت تماثيل النهاردة بنفس السيمترية، بنفس الدقة، بنفس الجمال والصلابة، ولكن طبعا بآلات متطورة مش بدائية. لكن هتبقى حاجة أعتقد إننا مش هنعرف نعمل زيها، إننا نعمل تماثيل بنفس الأوزان والأحجام العملاقة. دي مثلا قائمة بالتماثيل الأطول في العالم، معظمها معمول في دول شرق آسيا زي الصين واليابان وتايلاند والهند. أحجامها ضخمة جدا بالفعل، بس التماثيل دي مش كتلة صخرية واحدة، معظمها مصنوع من قطع حجرية مجمعة أو مسبوك من معادن زي البرونز والذهب والفضة، أو معمول من خلطة زي الخلطة الأسمنتية، يعني ما اتنحتش. النحت من كتلة واحدة ده مش موجود غير في الحضارات القديمة بس، زي الحضارة المصرية، العراق، الهند، بيرو، شيلي، هما المفترض كانوا بينحتوها يعني بالأزاميل والشواكيش. تماثيل أمنحوتب الثالث ورمسيس الثاني في الراميسيوم نماذج على حاجات عندي شك إننا نقدر نعمل زيها النهارده. العقلية اللي بنت الأهرامات هي نفسها اللي نحتت المسلات والتماثيل. الأهرامات دايما تحت الأضواء عشان ضخامتها، لكن زي ما احنا بنمر على الحلقات كل الآثار لا تقل عظمة أو إعجاز. لو عندك فرصة انزل المتاحف، اتفرج على التماثيل اللي فيها، ممكن توصل لحاجة محدش وصل لها قبلك، لأن لسه في كتير مستخبي أو احنا مش عارفين نفهمه. اشوفكم الحلقة الجاية.